بقيتش كنحمل راجلي، تنحس بيه خواف. غنعاود لكم وانتم حكموا. كنا خارجين بحالنا بحال اي couple، بعدا هو تشوفوا تقولوا هذا هو الراجل، كاريزما وطوله، زعما الحضور ديالو كتشوفو كتقول هذا هو الراجل اللي انا تنحلم به واللي كنت كنحلم به. كنا خارجين بحالنا بحال اي couple، دزنا من حدا واحد الكليكه ديال الدراري، واحد فيهم منطق قال زوينة مع راسك سعداتو. راجلي ما درت حتى شي ردة فعل، ما نطق حتى بكلمه. داك الساعات انا حسيت بحال هو بحال اختي، بحال صاحبتي، بحال شي وحده من العائلة خارجه معاها، بحال شي وحده يلا تعرفت عليها وخارجه معاها. ما نكذبش عليكم، واحد الاحساس غريب تنشوف فيه وتنقول يمكن غيدوي، يمكن غيدوي. واخيرا نطق قال لي زيدي زيدي، بنادم ولا باسل. بقيت كنقول انا مع بالي هذا وقيله يجي ويوقفوا عليا يهرب ويخليني، ما يدير حتى شي حركة. واش هذا هو الراجل اللي انا محزنه به؟ انا كنظن الا جا وقفوا عليا شي وحده بغاو يكريسيوني كنظن انه يهرب ويخليني. ما نكذبش عليكم، من النهار اللي وقع داك ال geste وانا غير كنفكر كيفاش راجل ما جاتوش حس الغيرة على مرته، كيفاش واحد نطق وما نطق هو حتى بكلمه. مع العلم انني انا انسانه محجبة، ما نقولوش واحد الانسانة اللي متبرجة ولا لا، كنت لابسه حوايجي مزيان مستورة. وقع داك الفعل، يعني حتى لو انني نقول انا مني المشكل، يمكن كان خاصني نتستر، لا ماشي انا اللي مني المشكل، كنظن انه هو اللي منه المشكل. ما نكذبش عليكم، ما بقيتش حملت راجلي، خواف ما عنده نفس. الا كنتو نتوما في بلاصتي اشنو ديروا؟ هادي وحده اللي كتحكي القصة ديالها اللي طرات ليها، ماشي انا.